السلام عليكم شباب، وياكم علي وجيتكم بفيديو جديد وتجربة جديدة. سلسلة المقالب اللي مسويها كل 3 ايام وراح ينزل مقطع. اذا عجبك المقطع خلي لايك، واذا ما عجبك كذلك حط لايك. السلام عليكم، الله يساعدك يا ابني. عمو، عاد اطلب منك طلب اذا ما تصير زحمة عليك. عمو، انا والدي معاق واريد فطور لاهلي واحنا صيام، اذا ما تصير زحمة عليك اي شيء تعطينا فدوى قلبي. الله يوفقك. خاف زحمك عمو. حبيبي. الله عليك. يا حبيبي زحمكم والله. يعطيك العافية عليك. يا حبيبي زحمكم والله. مو لا لا، يعطيك العافية عليك. لا لا، شكرا، ما اريد. ما تريد؟ لا ما ادري، رحم الله والديك. عمو، خاف احرجك في هذا الموضوع. دلل دلل دلل. عمو، اني جدا اسف، راح تجربه اجتماعية وذيك الكاميرا. انا جدا اسف، خليتك. مشكلة، بالخدمة، هذا. رمضان كريم. على الجميع إن شاء الله. انا اشكر شهامتك حبيبي، شكرا جزيلا، فدوى قلبك، خليتكم موقف، الله عليك. اشكال والوان. فدوى قلبك، ما تقصرون احنا والله. ناس فقره، بس نضوج نتألم من شفنا واحد ما عنده. والله والله ما تقصرون. ايوه. فدوى قلبكم. جينا نسوان. والله ما قصرتوا. لا، صدق كذي. الله عليك، شكرا جزيلا حبيبي. الله يخليك. والما عنده غيره يقرا. صحيح صحيح، شكرا جزيلا حبيبي، رمضان كريم عليكم ان شاء الله، شكرا جزيلا، رحم الله رحم عليك. الله وجهك. رحم الله عليك حياتي. السلام عليكم، سالك حبيبي، عاد اطلب منك طلب اذا ما صير زحمة عليك. انا والدي يتيم وانا ما عندي وعندي عربانه ادفع بيها، ما صير زحمة عليك قاعد اخذ فطور اهلي واحنا صيام؟ كدوى القلب والله. هذا سيوفه ترى هو يكسي الفقير الصايم. لا، كفو منه ما الجوعان. يقصر، كفو منه. عم هذا مالك الله. اي شيء واحد. يطلع من عنده. الله يوفقك يا سيد ويكبر حظك. الله يسلمك. عندك كيلو عندك 500. يخاف اسويها زحمة عليك. لا، خلاص. ما احرجك بهذا الشيء يعني؟ ما تخرجني، هذا بركة. هالتجربه اجتماعية ذيك الكاميرا، واني اشكرك على موقفك الشهم، دور قلبك، ورمضان كريم عليك حبيبي. رغم البساطة اللي انت بيها نفتخر بالشجاعه اللي عندك. فضل الله مفتوحة للناس. دور قلبك حبيبي، شكرا جزيلا، والله يهديك، وشهر فضيل ان شاء الله علينا. شكرا جزيلا حبيبي، والله يهديك. حبيبي، بس فرصتك ممكن احكي وياك؟ الله يساعدك حبيبي. انا عاد اخذ فطور منك الاهلي اذا ما صار زحمة عليك. فطور الاهلي. اي فطور قلب. ايش كيف؟ ها؟ انا ما عندي شيء، بس يتيم ووالدي متوفي ومتوكد، يعني لو تساعدني ايش؟ حياتي، انا اعتذر، التجربة اجتماعية. ذيك الكاميرا. شكرا جزيلا. شنو كان شعورك من قلت لك انا يتيم وما عندي وريد فطور الاهلي واحنا صيام؟ فدوى لقلبك، هاي طبعا الشهامه احنا العراقيين. شكرا جزيلا حبيبي، انا جدا اعتذر حبيبي، فدوى لقلبك. اتمنى استفاديتوا من التجربة واستمتعتوا وعرفتوا شنو الرسالة اللي موجودة بداخل الفيديو. نشوفكم، bye.